السلام عليكم، يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وما يخصكم خير. مرحبا بكم في قناة شهيوات سعديه ام يونس. كنشكركم بزاف من القلب ومرحبا بكم. واليوم غنشارك معكم اللحم. انا درت اللحم ديال البكري، جبت نص كيلو. ممكن تستعملوا الغلمي المعزي اللي كاين اللي متوفر. ودابا ان شاء الله راه العيد على الابواب، ان شاء الله الله يجيب الرزق. جا البنات نص كيلو ديال البكري، وما غاديش نكثر ليه العطريه بزاف، وما غاديش نكثر بزاف ديال. المهم البنات تبعوا معايا حتى الاخر والله يجازيكم بخير. خليوا لي الفيديو يدوز الا كان ممكن، الله يرحم الوالدين وشكرا لكم بزاف. هنا البنات درت نص كيلو ديال البكري، غادي ندير ليه نص كاس ديال الماء اللي فيه الزعفران الشعرة. غير الزعفران الشعرة يا البنات راه يكفي، تعطي واحد المذاق شحال زوين اللحم البنات هو والزبده. انا يا البنات انا استعملتها شوية ديال الزعفران الشعرة حيت اللحم قليل، اما الا استعملتو اللحم كتير ديروا شوية الكاس عامر بالماء وديروا فيه الزعفران الشعرة يكون كتير شوية. كما تعرفوا البنات الزعفران الشعرة شوية غالي، يعني 10 دراهم 5 دراهم كيعطيك شوية، جوج الصغيبات اللي كيعطيك يعني قليل، راه هو غالي ولكن كيعطي واحد البنه زوينة بزاف. درت يا البنات درت ليها الماء اللي فيه الزعفران الشعرة. غنزيد البنات العطريه، ما غاديش نكثر العطريه البنات، راه ما درتش اليازير وما درتش القرفه وما درتش القزبور يابس، ولكن البنات جات واحد المرقه غنقول لكم ما تشبعوش منها. واللحم راه طاب حتى داب، واخا كيبان لكم هكاك، ولكن اللي من اللي اسمو اللي كنجمعوه في الطنجره ولا داب. العطريه البنات درتها السكنجبير والخرقوم والبزار والملحه فقط اللي درتها البنات العطريه. خلاص الكمون راه ما كيدارش البنات، ما كيدارش في المرقه. درتها البزار والسكنجبير والخرقوم والملحه واللي بغات دير البنات القرفه والقزبور يابس واليازير. واليازير كيدار ديرو مع البصله. انا ما درتوش البنات، ما درتش اليازير وما درتش القرفه، اكتفيتها بالزعفران الشعرة والبزار والسكنجبير والخرقوم فقط. غنشرمل اللحم البنات ونخليه واحد، انا خليته واحد ربع ساعة، ما خليتوش بزاف، ما خليتوش بزاف البنات، خليته ربع ساعة صافي ونصبته. ولكن اش غنقول لكم البنات زوين بزاف، بنين بلا كثرة العطريه بلا كثرة الزواق بلا، والله الا جا يا سلام ما تشبعوش منه. تسمحوا لي البنات انا استعملت يديا، خلطت اللحم وشرملته وخليته ربع ساعة في العطريه. في الطنجره يا البنات غادي ندير جوج بصلات، درت جوج بصلات البنات كبار، قطعتهم كبار قسمتهم على 4، ما يقرطش البصله باش ما صغرتهاش ما شلطتهاش مزيان تجي صغيرة. قطعتها البنات على 4 ورميتها هكاك، والربطه ديال الربيع والثومه رميتها هكاك. درتها البنات راه كلشي كيذوب. كل هذيك البصله واخا ترميوها هكا كبيرة كتذوب، الثومه حتى هي كتذوب، كلشي كيجي يا سلام. ولكن البنات الا درتو العواد ديال القرفه ورقة سيدنا موسى ودرتو يازير وداكشي داك العطريه، عفوا دوك الاعشاب الا درتوهم، خاصكم البنات تصفيو ديك المريقه ملي طيب، صفيوها وردوها الا ما بغيتوش ديك، حيت ملي غديروا العواد القرفه عواد، ديروا اليازير، ديروا ورق سيدنا موسى، وديروا يعني غتكثروا، ضروري غتصفيوها بشي صفايه وتصفيوها، تحيدوا داكشي كامل، وغادي ترجعوها وديروا ليها واحد معلقه صغيرة ديال النشا وجمعوها باش تجيكم خاطره شوية. الا درتوها بحالي انا خليوها طيب بلا ما تصفيوها. كما كتبان لكم البنات البصله راه قطعتها غليظة، ما شلطتهاش تكون صغيرة، درتها كبيرة ولكن ماشي مشكل، راه كتذوب البنات كاع ما كتبان. بلا ما تعذبوا راسكم تبداو تشلطوا البصله والبرقوق البنات، راه ما عسلتو ما والو، ما عند السكر ما يزيد ليه ولا ما ينقص ليه. درتو غسلته مزيان من داكشي، من التراب اللي تيكون فيه، يعني راه كيتباع البنات، راه ضروري خاصو يتغسل. غسلته مزيان ودرتو يا البنات مع المريقه، راه ما عسلتو ما والو، ما بغيتوش البنات، ما بغيتوش حلو، هو اصلا فيه الحلاوة نزيد ليه السكر ما تيعجبنيش. انا كنطيبو هكاك مع، طيبته هكاك مع اسمو مع المرقه، ولكن تا طبت المرقه حتى قربت نطفي عليها عاد زدت ليها البرقوق. هنايا البنات راه درت الزيت الزيتون انا باش طيبت، والمعلقه ديال الزبدة، ونفس العطريه اللي درت اللحم راه زدت شوية في الطنجره، ضروري تزيدوا شوية باش يبقى لكم اللون زوين. والربطه ديال الربيع، الربيع البنات ما حطيتوش، ما قرطتوش، حطيت الربطه هكاك صحيحه ودرتها تطابت في المرقه وحيدتها كما كنديروا الا بغينا نصبو سكتو. غندير كلشي يتقلى البنات، اللحم مع البصله والعطريه، وغادي نمرق بالماء، غنكثر الماء مزيان فاش يطيب اللحم. كنتمنى البنات تفاعلوا ليا مع القناة ديالي، الله يجازيكم بخير، خلي ليا الفيديو يدوز، الله يرحم الوالدين، شكرا لكم بزاف. خليو ليا الفيديو يدوز واخا ما تفرجوش فيه، المهم اللي كان اسمو يخلي ليا الفيديو يدوز حتى الاخر، وشكرا لكم بزاف. هنا البنات زدت المعلقة ديال الزبدة والربطه ديال الربيع، وغادي نقلي كلشي مزيان، وغادي نمرق بالماء، والماء غادي نكثرو يا البنات فاش غادي يطيب، فاش غتبقى داك اللحم حتى تطيب مزيان، ونخلي داك الماء اللي غندير هو فاش غطيب طيب حتى طيب مزيان، وغادي نخلي داك الماء حتى تيولي يخطر، حتى تولي المرقه خاطره. انا البنات جبت اللحم ما فيهش الشحمه بزاف، ما مشحمش بزاف، غير شوية ماشي بزاف. كما تشوفوا البنات راه درت الماء، فاش غيطيب اللحم، وهنا اللحم ديالي طاب البنات، جا على مزويناتو وطاب يا سلام يا البنات، وواحد البنه اش غنقول لكم البنات، جا بنين بزاف. واخا ما فيهش، ما كثرش بزاف العطريه وما كثرش بزاف، ولكن اش غنقول لكم البنات يا سلام. كنتمنى الوصفة ديال اليوم تعجبكم وشكرا لكم. الى وصلتوا معايا حتى لهنا ما تنساونيش من ال partage والاشتراك. اللي مازال ما اشترك في القناة ديالي يشترك فضلا ليس امرا، وشكرا لكم بزاف بزاف، كنشكركم من القلب. يا ربي يرزق لكم ما تمنوا ان شاء الله في هاد العواشر يا ربي.